الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا بشيوات ام الياس. كنتمنى نلقاكم هذا الفيديو بصحه جيده يا رب. والا كنتي اول مره كتزور القناه ما تنساش تضغط على زر الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. اليوم ان شاء الله غنصايبوا الفطائر الذهبيه او المخنفره، وكل واحد واش كيسميه بطريقه ناجحه وزوينه بزاف. نبداو كيف العاده بطريقه التحضير والمقادير في نفس الوقت. عندي هنايا 2 كيسان ديال السميده رقيقه او الفينو، اللي عندكم بحال. عندي 2 كيسان ديال دقيق الفورص، عندي بيضه وحده، ومعلقه مع مرش نص معلقه صغيره ديال الملحه، عندي معلقه صغيره ديال الخميره الفوريه، معلقه كبيره ديال سنيده او يمكن لكم تعوضوها بالعسل، عندي معلقه كبيره ديال الخميره ديال الدار. انا هنايا درت خميره حبوب، يمكن لكم ديروا المعجونه او اي خميره كتستعملوا في داركم. عندي هنايا فانيا ديال الزهر، يمكن لكم ديروا الفاني العادي، وانا هنا بغيت نسمهم بالحامض. تعجبوني منسمين صراحه، تيجيو زوينين بزاف وما كتشبعوش منهم. وعندي بيضه وحده، وغنعجن بكاسه الحليب، وغنكمل بالماء ان شاء الله. يمكن لكم هنا تستغناو على الحليب، ماشي ضروري، يمكن لكم تديروا الماء الكميه كامله بالماء، ماشي ضروري ديروا الحليب. انا غير بغيت ندير الحليب. درت كاس واحد ديال الحليب، غنزيد الكاس الثاني ديال الماء، من بعد غنخلط مزيان باش نشوف شحال الكميه ديال الماء اللي غتكفاني على حساب الدقيق. انايا على حسب الجو برد شويه، ممكن لكم ديروا الماء دافي شويه، يكون شويه سخون. المهم هنا دا ليا 2 كيسان ونص كما كتشوفوا ديال الماء، غنميكسيهم مزيان. يمكن لكم ديروهم في الخلاط الكهربائي بحال. المهم انهم يتطحنوا مزيان، هذا الخليط كيبغي يتطحن مزيان. الكميه ديال الفينو يمكن لكم ديروا او الدقيق، يمكن لكم ديروا 3 ديال الكيسان ديال السميده او الفينو، وديروا غير كاس واحد ديال الفورص اللي بغيتو. بحال كتعطي نفس النتيجه بالنسبه اللي ما كيحببش بزاف الفورص او الدقيق ديال الحلويات. انا كيف ما كتشوفوا زدت داك النص، بقى ليا النص من الكاس الثالث اللي كنت زدت في الاخر. خلطت مزيان حتى ولات عندي العجينه جاريه شويه. انا غنغطيه ونخليه واحد 4 ساعات، ما غنخليهش يخمر بزاف، غير حتى يبدا يتقال عندي الخليط. انا جربته لقيته صافي تقال شويه، ما بقاش خفيف بزاف. غندير المقله ديالي تسخن مزيان، غندهنها بشويه ديال الزيت، وغنبدا نطيب في الفطائر ديالي او المخنفره، او كل واحد وكيفاش كيبغي يسميه. هنا بديت بالاولى. انا هاد الفطائر او المخنفره كنصحكم انكم او ضروري دهنوا المقله بالزيت باش تعطي داك اللوين زوين، داك اللوين مذهب. داكشي علاش سموهم الفطائر الذهبيه. الا ما دهنتوش المقله بالزيت كتكون كيكون اللون ديالها من التحت عادي، كتكون بحال البانكيك بالضبط. انا كيف كتشوفوا كندهن المقله بالزيت، عاد كندير مغرفه ديال المخنفره. يمكن لكم تزيدوا اكثر، انا ما بغيتهمش غلاط بزاف، كندير غير مغرفه وحده، ما كنكثرش من العجينه. الا بغيتوهم يجيو غلاط يمكن لكم تزيدوا ديروا مغرفه ونص او مغرفه وربع ديال العجينه. انا هنا كندير غير مغرفه وحده كافيه، كيف قلت لكم راه ما بغيتهمش يجيوني غلاط بزاف. غنطيب بنفس الطريقه. فين ما كنهز وحده كنكون مفرشه شي حاجه، شي زيف ولا شي حاجه باش نحطهم فوق منه، ما كنديرهمش في التبصيل مباشره باش ما يعرقوش. ممكن نحطهم فين ما كنحط نطيب شي وحده كنحطها، وكنستمر بنفس الطريقه. كندهن المقله، كنخليها حتى كتقب، ما كنخليهاش حتى كتنشف كامله.
ماشي بحال البغرير. هنا الطياب ديال المخنفره بحال ديال البانكيك تماما. كي بدا يتثقب كنقلبوه، ما كنخليوش حتى ينشف كامل. استمريت بنفس الطريقه حتى اخر وحده. هذه كانت اخر وحده، هاد الصغيوره. صافي المخنفره ديالي هي وجدات. صراحه كتوجد دغيا دغيا. يمكن لكم ديروها في اخر لحظه لضيوف الغفله، او حتى ليكم ولعائلاتكم. علاش لا؟ صراحه انا حتى كيقرب ولادي يدخلوا من المدرسه عاد كنخلطها ونطيبها. هنايا كملت. كيف كتشوفوا هاد الاولين اللي قلت لكم الا ما دهنتوش المقله كيجيو بحال الشكل ديال البانكيك اللي هنا على اليمين. هنا كملتهم كاملين. صافي درت شويه ديال الزبده وعسيله، ذوبتهم غدا ندهن بهم المخنفره ديالي، وغنحطو مع بريري ديالاتي وبالصحه والراحه. كيف العاده ما تنساونيش من اللايك والبارطاج، وبالصحه والراحه.